السلام عليكم متتبعي قناة ديكور روبيو édition. اليوم غادي تشوفوا معنا واحد الصالون جديد. الخدمة اللي غادي تشوفوا معنا بال brocart matelassé وبالتلميطه حتى هي جات matelassé وبالاثمنه اللي غتكون مناسبة ان شاء الله. واليوم غادي تشوفوا معنا الصالون جديد ديال 2024. غبرنا عليكم ولكن الظروف ما كاينش كيفاش نديرو، نبقاو نديرو فيديو مورا فيديو، يعني ما كيبقاش لك الوقت. والمهم حنا ما ناسينكمش، ديما الجديد، كنلوحوا لكم فيديوهات ديما، ونتمناو نزيدو نلوحو فيديوهات اكثر. الوقت ما كاينش، كاين فيديوهات باش تصاوبهم ولكن الوقت باش تصاوبهم راه ما كاينش. الله يحسن العون لكل واحد. المهم حنا خلينا لكم فيديوهات باش تشوفوا الجديد ديال 2024 وتشوفوا معنا هاد البروكار اللي جاب هاد ال style هذا، يعني matelassé وبالثمن اللي كيكون ثمن مناسب. ودابا راه هو اللي كاين في ال tendance، يعني بنادم اي واحد يقدر يشري هاد الثوب هذا والثمن ديالو ثمن مناسب. واللي حاب شي حاجة راه يتواصل معايا ومرحبا على الراس والعين. الخدمة راه كتشوفوها على عينيكم، يعني ضروري ما كنتقنوا في الحاجة، ضروري ما تحط الحاجة ويعني وتخرج انت مرتاح. يعني كاع الصالونات الحمد لله هادشي بفضل ديال الله، كتحط صالون تخرج وانت مرتاح، هذاك هو الربح اللي كنبغيو حنايا. يعني ماشي انسان يقلب غير على الفلوس، ضروري كتقلب تاع الجودة وتاع الخدمة وتاع التعامل. المهم راه اللي حب شي حاجة النمرة راه كاينه في الفيديو، اتصل وحنا راه كنجاوبو، انا راه كنجاوب في اي وقت. واللي حب شي حاجة في شي بلاصة بعيدة ولا قريبه ولا خارج المغرب ولا داخل المغرب ما كاين حتى مشكل، مرحبا، ما عليه غير يتواصل ويعطينا العبارات. والاثمنه راه كنقولوا الاثمنه، اي واحد بغى شي حاجة راه الثمن ثمن مناسب، يعني من يجي من القناة راه ثمن مناسب. والخدمة راه كتبقى علينا حنايا، وكيف كتشوفوا يعني كل حاجة تنخدموها راه كنحطوها لكم باش تشوفوا وتشوفوا الخدمة والتطورات ديال الخدمة كيفاش داير. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ما نطولش عليكم، خليوكم مع الفيديو من الاول حتى الاخر باش تشوفوا الصالون ديال 2024 كيفاش جا، ونتمنى يعجبكم. واللي عنده شي راي مرحبا يحطوا لنا في التعليق، واللي ما مشاركش يشارك في القناة ويشارك مع الناس القناة، ومرحبا ومرحبا بالجميع. اي واحد عجبو الصالون الله يعطيه من الفضل ديالو، والله ييسر الامور للجميع ان شاء الله، وفرجه ممتعة. هنا كنا درنا الطلامط اللي هما جاو بالسلسلة، ودرنا دوك السينات ديال العود ما بين العود وال éponge، يعني كل حاجة تحطت في بلاصتها. وهذه الطريقة النهائية كانت على هذا الشكل هذا، يعني كان الضوات دخلنا معاهم l'orange. الخدمة كلها matelassé simple، يعني كلشي simple ما جاش مشارجي. ودرنا les coussins، وحده في الزواقه والباندا من التحت، وحده في simple orange. هنا كيف كان الصالون قبل ما نفرشوه، وهنا كيف ولا، يعني كلشي تيبان على عينيكم. واللي عجبو الصالون وبغى يدير بحالو ما عليه غير يتواصل معنا، ومرحبا على الراس والعين، والاثمنه راه ثمن مناسب. وهاد ال simple راه anti-tache، يعني شي حاجة مزيانه لا للتكرفيس لا لكلشي، يعني بغات تصبن، يعني طاحت عليه شي حاجة كتمسح، شي حاجة مزيانه، والثمن راه ثمن مناسب، يعني anti-tache راه ثمن مناسب. وكنخدمو حتى بديال المطروز، ال uni ديال المطروز حتى هو تيتخدم، كيجي على هاد الطريقة حتى هو. نتمنى يعجبكم الفيديو ويعجبكم الصالون، فرجه ممتعه. واللي عجبو الفيديو ما عليه غير يعني يدعمنا بشي تعليق فيه دعوه ديال الخير، واللي ما مشاركش يشترك في القناه، ما عليه غير يشترك، ما غيخسر حتى شي حاجه. ونتمنى من الله ييسر الجميع، وفرجه ممتعه، فيديو جديد ان شاء الله.